بسم الله الرحمن الرحيم. عواشر مبروكه لكل جميع المسلمين، كل واحد سيدنا الله ينصر، الله يشافيه والله يعافيه لنا ويوقف بخير وعلى خير. اولا كفنان بيكام جيت كفنان، لقيت les attaques ديالنا ديال المعهد ديال الاحتراف ديال الفنانين. انا تنقول لمدينة مكناس الشباب يمشي يتسجل في دار الثقافة ويجي. كاين تحية لبيكام، اولا عرفنا بزاف المعلومات عليه. بيكام اولا الدراما عايشه التلفزيون السينما ديال بيكام. انا تحية بيكام، عيط لي كي ضيف شرف كفنان ممثل مسرحي. اولا كفنان الفرقة ديالنا معروفة في الجميع، نصح الحال ديال الاخ عبد الكبير رقاقنا. اولا نصح الحال هو علم استاذا عالميا الى المسرح العالمي. انا جيت لمدينة مكناس، سكينة مكناس فيها التقاعه، فيها نتمنى المبادرة التنمية البشرية وصاحب الجلاله وسيدنا الله ينصرو يبنيو لنا قاعة ديال المسرح وديال هادشي ديال الرسوم متحركة، يكون قاعة كبيرة بحال تبنات بوقنادل. تفرجتي في الرسوم المتحركة كيبانوا لك الرسوم؟ كاين الزمور. انت كي شتي داكشي؟ هذاك الشيء شتو زوين. المهم حنا اشنو قصة عجبتك؟ مهم حنا شفنا لاكوره تتعمر بالوليدات الصغار، الافلام ديال الرسوم المتحركة متبعينها، برافو عليهم. انا تنحييهم. بيكام جاب الوليدات شي حاجة فرحهم في هذه السنة هذه. اولا حنا خصنا نبنيو لهم شي حاجة قاعة كبيرة عالميا بحال ديال بوقنادل، تكون فيها الجماعة، فيها العمل مكناس، وفيها سيدنا الله ينصرو. امين امين. انا نقول صاحب الجلاله مرحبا بك لمدينة مكناس. بغينا منك طلب منك وانت والسيد العامل، بغينا قاعة المسرح يقوت هاد الوليدات يضيعوا لنا ويضيعوا وليدات الامة، نعلمهم اي حاجة اي حاجة. شنو تتقول فيكا؟ شنو تتقول لهم؟ اليوم نتمنى قاعة تكون كبيرة. فيكا بيكام برافو عليهم. تنحيي هذوك الناس وتنحيي نحيي صديقي بيوض السدعاني كفنان كمبدع دائما تبع بيكام، وانا بقى فيها الحال ما ندير قاعة اكثر من هذه ونجيب فيها تاعنا بيكام، وتكون المدينة مزهره بالوليدات الصغار ونفرحوهم على لا. شكرا.